السلام عليكم ومرحبا بكم في لولو تشانيل. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم مقبله سريعة ديال الباذنجان او الدنجال بشرملة الحوت في الكوكوط. نتمنى تنال اعجابكم. ندوزو دابا المقادير وطريقه التحضير. المكونات اللي غنحتاجو باش نشرملو الدنجال: عندي نص كيلو ديال الدنجال صغير اللي غسلته من قبل ونشفتو، تقريبا 3 المعالق كبار ديال المعدنوس مقطع رقيق، قليل من زيت الزيتون. بالنسبة للتوابل عندي الملح، شوية الفلفل الاسود، الكمون، شوية ديال الحار، فلفل احمر، وجوج فصوص ديال الثوم مفرومين رقيق، وعصير نصف ليمونه حامضه. هادي جميع المكونات اللي غنحتاجو. ندوزو دابا لطريقه التحضير. كنجيبو الدنجال كنقطعو ليه هاد الجوانب هادو، كنحيدوهم، كنستمروا بهاد الطريقة حتى كنكملوا الدنجال ديالنا كامل. ها هو بعد ما كملنا الدنجال كامل وحيدنا عليه ديك الجوانب، الطريبش الفوقاني اللي بغى يحتفظ به يخليه واللي ما باش كيحيدو. نجيبو الدنجاله وكنقطعوها بشكل طولي بهذا الشكل هذا. كنستمروا بالتقطيع حتى كنكملوا الكمية ديال الدنجال كاملة. هما بعد ما كملنا الدنجال ديالنا كامل قطعناه بهذا الشكل هذا. ندوزو دابا لتحضير الشرموله. غادي نديرو المعدنوس، نضيفو جميع التوابل اللي عندنا، نضيفو تقريبا معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، وعصير الحامض، نخلطو جميع العناصر. نشوفوا الا كنا مازال محتاجين زيت الزيتون. انا غادي نزيد تقريبا واحد معلقه صغيرة. ونخلطوا الشرموله ديالنا مزيان. كنخلطوا الشرموله ديالنا مزيان. كنجيبوا الدنجال وكنديروا الشرموله في هذوك الفتحات اللي درنا. كنعمروه مزيان. كنشرملوه بهاد الطريقة هذه. كنبقاو مكملين حتى كنساليو الدنجال ديالنا كامل. المقادير اللي غنحتاجو باش نطيبو الدنجال: عندي الدنجال اللي شرملنا من قبل، نص كاس ديال الزيت، كاس لاروب ديال الماء، جوج معالق كبار ديال معجون الطماطم، 3 الوريقات ديال سيدنا موسى او ورق الغار. كنجيبو الكوكوط كنديرو فيها الزيت، ومعجون الطماطم، وريقات سيدنا موسى، شوية ديال الملح، شوية ديال الابزار او الفلفل الاسود. كنضيفو الماء، كنخلطوا العناصر ديالنا مزيان، كنوضعوا الدنجال، كنزيدو عليهم الشرموله اللي بقات لينا. كنسدو الكوكوط، كنديرو لها الصفاره، كنديروها على نار مهيله، كنخليوه حتى كيطيب. ها هو الدنجال ديالنا بعد ما طاب، كنديرو على نار مهيله. بعد ما كتصفر الصفاره كنخليوه تقريبا 30 دقيقة حتى 40 دقيقة. انا خدا ليا هنا تقريبا 40 دقيقة، كيتشرب لينا داك الماء اللي درنا، كتبقى لينا غير الزويته والشرموله عاقده. كنقدمو لكم بالصحة والعافية.